بالنسبة للفيديو اللي نزلته قبل هذا الفيديو عم بحكي فيه انه انا عم بعمل course بالنسبة لبرنامج المحاسبة ليكسوير بألمانيا، وهذا البرنامج للعالم اللي ما بتعرف شو هو، هو برنامج محاسبة يدعم الشركات الناشئة المتوسطة في ألمانيا، بيسهل عليك الأمور المحاسبية، بخفف لك وجع راس مع ال Finanzamt، خاصة إذا أنت لساتك من العالم اللي بتستخدم المنصات القديمة أو بتستخدم البرامج القديمة وبتكتب لساتك فواتيرك على ال Word أو على ال Excel، وهذا الشيء غير صالح وعم يحذروا منه وبيسبب لك مشاكل مع ال Finanzamt. بهذا البرنامج بينحكى أو بتتعلم أنت شلون تسجل فواتيرك كلها نظامية، شلون يصير عندك ال Steuervorauszahlung وال Steuervorausanmeldung، لما كمان بتصير انت عم تاخذ 19% تدفعها لل Finanzamt بدون اي مشاكل. فان شاء الله بالايام القادمه رح اكون ختمت ال course وراح اكون جاهز اني جاوب على استفساراتكم بشكل موثق. واذا عندكم استفسارات بهذا المجال اكتبوا لي بالتعليقات، واذا انتم حابين كمان هلا عم تبلشوا بدكم تفتحوا شركه، مثل انا مثلا عندي شركه Royal Clean Gebäudedienstleistung، حابين تفتحوا شركه، عندكم استفسارات، بدكم تعرفوا من A to Z، من الالف الى الياء، شو ممكن الواحد يتعلم، شو ممكن يتفادى بالبدايات، وين وصلت، قديش صار لي انا فاتح، اكتبوا لي بالتعليقات وان شاء الله بنجاوبكم على كل تعليقاتكم. سلامات.